عيني. راح اشكي له للاب بدون iPad. iPad خلال الدوام ممنوع، فاليوم اول يوم راح اطبق به القانون. قبل كانوا يباوعون اشياء مفيدة بال iPad، بس لما كبروا شوية قاموا يلعبون games، تركيزهم كله يروح باشياء ما مفيده. خلينا نشوف ايش راح يسوون. ليش؟ لازم تلقى لك شيء اليوم تمتع روحك بيه. ماما. شلون طه متع روحه؟ ماما. حطيت هدومك على السرير لما نزعت؟ تعال خلينا نكتشف. عافية. وانتي ليا، هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي الاخبار؟ قومي. مصطفى. ماما بالغلط. شكو؟ مصطفى بكاني. انهزم برا، انهزم يا معبد. ما هو بالله هذا طول اليوم هيجي. راح اشكي له للاب. عمر، عمر. تمارين ها. مصطفى بق عينها الليا. من هاي انهزم. إيه. ليش بقيت عين اختك بابا؟ شفتوا؟ مصطفى، احكي وياي اذا حاكيك، ليش بقيت عينك عين اختك؟ يعني اخذ هدومتي وقام يضربني فيها. ايش عليك؟ حكيتها. وين اكو بنيه صاحية تضحك بهاي الطريقه؟ بس فاهمونا. هاي شنو هاي؟ مصطفى، انا اهم شيء عندي ليا ومصطفى يقولون عليه طيب. حبيته؟ Wow. ليا، طيب تغطى بهاي. يلا يلا، اخذوا لكم شوية قيلوله. قيلولة هاي، انت ما تعرف القيلوله طبعا من المهاقص. يلا نام. وين انطي وجهي؟ يعني وين انطي وجهي وين؟ في اجواء بس باع ايش يسوون بالمطبخ. نسوي كيكة. هاي شنو؟ مصطفى ما يقبل. وش تسوون؟ كيكة، كيكة عم بال cake. ما كيك؟ إيه، بس ما عندنا كاكاو، فاني جبت biscuit و chocolate حطيتها بالمالتي. يلا شو طلعوها؟ حتى هذا الصغير وياهم. اوه، مو شكلها هيك طيب. هي مالته. لعد شنو تاكلوه غصبا ما لا لا. عليكم. انا سويت مالتي ام الفانيلا، انا ما احب ام الشوكليت. انت ام الشوكليت شنو ما تاكلها؟ تاكلها ولا؟ اكلها. ها. ماما، تريدين ذوقي؟ لا والله حبيبي. فانيل. ماما، انا جبت بسكت حطيته جوا. بوعت البسكت. ها لولو. Please. جيبي، يلا خل اذوق. نوع بالحلق. ما اريد، ما مشتهيه. بس شوية حار، شوية نفخي عليه. عافية عافية. جيل هالوقت حتى كيكهم بسرعة يصير. طيبة. Arabic. طيب. No. Okay, I'm not playing too. You still gotta clean up the mess. No. Bro! ما والله. نظف وياها. No. نظف وياها، دا اقول لك 1. مامي. 2. يلا، حقول الثلاثة واقوم. شنو شو اقول؟ شنو اقول يعني؟ شنو اقول؟ 1 2. Four، four. قول حتى تقوم ماما، حتى تقوم. وينك؟ حدغدغتني، ما تقول عن نفسك. يلا قوم لعب. اول عندي اشياء انا اقول لك، اول شيء مصطفى اصلا ما ساعدني، وثاني شيء شو الخيط مالتي على القاع. اقول لك ليش ماما؟ وهو صاحني كلش قبيحة. ماما، ماما، هي يقول لي شنو صاحتني ماما؟ ليه قالت تليفوني ينفتح حتى ما يشوف وجهي، حتى لو هي مو حلوة. هو قال لي انه اني كلش قبيحة وال shadow مالتي يركض حتى يخاف اسوي. هذا اعقل من عندكم بالقران. طه. ايه. منو احلى واحد؟ Oh, come bring it. ليه ليش تبكين؟ انا ما سويت، انا ما سويت، ما يساعد، هو سوى الهوسه. ساعدها. ساعدت. ها، ما تروح هناك، ما تروح هناك، ما اهتم. يلا، كل واحد يشيل وحده، بعدين امشي روح، امشي روح بدل. لا تشيل هذا، انا ما يشيل. شنو هو؟ هذا، شوف blue كله، شوف ال blue كله. شوف blue. بابا بابا، بس شوف هاي الشمس، الشمس راحت هيجي على المراية وعلي. هو انت طالع حلو لمين؟ سر العيلة مش هينفع اقول. اللي خلى حلاوتي pure، امي سابتني في كيس السكر ومن ساعتها بقيت الشمس عارق. انا مو قلت لك لا تتحرك؟ ما تحركت، تحركت، ما تحرك، بس لسه يعني طيارة طالعة. هاي. الاساس وين؟ هنا الاساس. Why did I go there? ماما، انا شمرت هنا. اي لا، من هنا. 3. هاي هي راحت علي وبعدين. شمشو، تعال. لا لا، ما طه، لا طه، لا تروح. لا ما. شنو لا؟ انا راح اصيح سوني تجيب الشمشه واضربك بيها. طه، لا لا تجيبها. يلا روح جيب الشمشه. طه، لا، طه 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 طه، no. ها. مو مصطفى ما سوى اي شيء. شلون ما سوى اي شيء؟ صار له ساعه يضوجني، راسي وجعني. روح جيب الشمشه، امشي، روح جيب الشمشه، عافيه. اي، بعد ما يسوون. يعني ما اسوي لهم ددي؟ اي. وتخلينا نقول. احطه هنا. okay. فهاي المرة لازم انام هنا على مود سرايا، ماكو سرا، هذا مكاني. امشي نام انت هنا. ما لا. بسرعه بسرعه بسرعه. سيارة. يلا طه، نام. ماكو مخدة. يلا حط له المخده الاخير. ليش اني؟ لما الشمس تروح وتيجي بدلها نجوم، يبقى الوقت ده ايه؟ يبقى ده وقت.